بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مرحبا بكم، مرحبا بالجميع. بديت في تحضيرات العيد يوم عرفة، اللي هو احنا كملنا قراية صغارنا نهار الاثنين، نهار الثلاث الصباح خرجنا من تونس العاصمة ورجعنا للجنوب التونسي باش نعدوا عيد الأضحى في بلادنا في الجنوب التونسي. خلطنا احنا خرجنا 4 بتاع الصباح، بعد وقت صلاة الصبح صلينا صلاة الصبح وخرجنا مشينا رجعنا للجنوب التونسي. وصلنا غاديكا حكاية 11:30، دوبا وصلنا 11:30. احنا بطبيعتنا صايمين، وانا رجعت انا ومرت خويا وخويا وصغارنا بنتي وبنتهم. دوبا ما وصلنا احنا بطبيعتنا صايمين، قلنا تو باش نقضيو الدار، معناتها امي مسكينه حضرت اللي حاجات والباقي خلتهولنا، احنا قلنا لها ما تعبيش خاطر مرة كبيرة. هكا هو اول حاجة مشينا للكوجينه، لمينا اكل معون وسيقناها وخرجنا لوسط الدار، خرجنا المعون اللي يستحق الغسيل باش نحضروه. غسلنا طرف معون هكا، بقيت انا نغسل وغسلت لك القزادر الكبار باش نصبو فيه من الماء، خاطر احتمال تقص علينا السبالة، ساعات سبابل في العيد يقص الماء. نورو نعبو قزادر كيما هكاكا ونخلوهم نحطوهم باش نلقو باش نفرغو دوارة نغسلو وننظفو، خاطر تعرفوا حسن العيد. هكا قعدت انا مرت خويا نغسلو فك الماعون ونسيقنا وسط الدار، خاطر وسط دار عربي كبيرة سيقناها. هكا قعدت انا نلمو، هي تلم من شيرة وانا نلم من شيرة هي. هكا وقعدنا البنات نسيقو، وان شاء الله عيدكم مبروك. ولو انا الفيديو هبطته بعد العيد، ولكن هذيك هي بلاصتنا ما فيهاش انترنت، ما عندناش الانترنت، ما عندناش، خاطر نسكن في منطقة ريفية، باش نصور فيديو ونهبطه في نهاره ما نجمش نهبطه خاطر الانترنت ما عندناش. توا انا صورته، وكان كي رجعت للعاصمة، انا رجعت للعاصمة يوم نهار السبت، روحت لتونس نهار السبت، عملت المونتاج للفيديو ونهبطو نهار لحد العشية، خاطر انا البلاصة اللي نسكن فيها منطقة ريفية ما عندناش انترنت، الانترنت ما عندناش، لا نجمو نعملو live ولا نجمو نهبطو فيديوهات. هذيك الحاجة الوحيدة. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله نعملو ويفي بالكابل، خاطر حتى عملت ويفي في التليفون وما حبش يخدم، اما ان شاء الله المرة الجاية ان شاء الله نعملو ويفي بالكابل باش نجمو كي نصورو فيديو ولا نحلو بث مباشر، نجمو نحلو بث مباشر. هاكا غسلنا الماعون وسيقنا وسط الدار، سيقناها وسط دار عربي وين باش نحوسو حوسة العيد بالطبيعة كيما تعرفوا البنات، خاطر السنة بالنسبة عيد السنة جانا وقت القراية، وقت الامتحانات تاع الصغار. أنا بنتي نهار الاثنين عدات امتحان، معناتها قبل العرفة بنهار، نهار الاثنين عدت الرياضيات، ما نجمناش نروحو، قدرين نروحو قبل العيد بنهارين 3، معناتها نحضرو وننظفو بالكدا. أما السنة قعدنا على قراية صغارنا، قلنا آخر وقت ما يصيرش، صغارنا أبجر والعيد كل عام يجي. هاكا غسلتك الماعون الكل ودخلناه حطيناه في الكوجينة ولمينا وسط الدار، وين باش نحوسو البنات كيما ناس كليكا، خاطر العيد حوستو برشا. ان شاء الله ديما ملمومين يا رب، ان شاء الله عيد مبروك على الجميع. وشفتوا الطقس، طقس سخون، طقس صيفي، الطقس طقس سخون، جونا نهارات سخان. هاكا شفتوا البنات شمس، احنا تو نقضيو في الظل. وهذه يظهر لي تحضيرات العيد في كل دار، نسيقوا ونخرجوا الماعون للحوسة تاع الدوارة، نخرجوا القصاع والكساكيس باش نلقوا باش نقضوا. وقعدت هاكا البنات تو وقت اللي كملت وسط الدار، هاكا بعد ما سيقنا ومسحنا اللي تكنس بالمصالحة كنسنا وسيقنا. هيك البنات هذه وين كانت. بعد ما سيقنا البلاصة هذه ونظفنا الماعون، مشينا البنات للبيت هذه. عندنا الفريغو، غسلنا الفريغو خاطر بطبيعتنا احنا في الوقت ما نستعملوش فيه، شريناه للعيد. هذه هي البلاصة اللي وين باش يسلخوا ويعلقوا السقيطة، زاد سيقناها. كيما تعرفوا حصة العيد البنات، وهذا مية العلاج تاع العيد. ان شاء الله يتعاد عليكم بالخير وبالصحة يا رب. هذه يومي البنات، قلت لكم ان شاء الله عيدكم مبروك، كل عام وانتم حيين بخير، ان شاء الله يتعاد عليكم بالصحة وبالخير وبالهناء على المسلمين يا رب أجمعين. ربي يعيد عليكم بالخير وبالصحة يا رب. بعتلي البنات دخلنا قصينا ما لازم العصبان هذايا السلك والمعدنوس، قصينا السلك والمعدنوس. بعد ما قصينا السلك والمعدنوس شوينا سلطة خضراء، عملنا سلطة خضراء. خاطر انا بطبيعتي انا ومرت خويا ما نجموش نشوو السلطة نهار العيد، شويناها وقت قبل العشاء بتاع شقة الفطر يوم عرفة. حطينا شوينا سلطة فلفل وبصل وثوم.